Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. Inchallah تكونوا ملاح, inchallah تكونوا بصحة جيدة surtout. Et اليوم جيتكم بنوفيل فيديو راح نديرو فيها le dernier cours تاع immunologie اللي هو la réponse immunitaire adaptative ou bien الاستجابة المناعية النوعية بنوعيها الخلطية والخلوية. في هاد لا فيديو ان شاء الله راح نستعمل لو سيبور تاع لو بروف دو بارازيتولوجي اللي انايا personnellement قريت به في l'examen parce que j'ai pas eu le temps pour faire mon propre résumé. هنايا عندنا une petite introduction. قالوا لك بلي زعما الاستجابه المناعيه adaptative النوعيه et l'immunité naturelle لا نوعيه بين زوج يخدموا على هدف واحد اللي هو élimination de l'antigène. هذه مفروغ منها فوالا. قال لك بلي la réponse immunitaire adaptative هي une réaction contre les antigènes spécifiques. يعني دونك على حساب الانتيجين كيفاه راح تكون الاستجابه. تسمى ماشي كيما لومينيتي ناتورال راح توجور ينفرزوا لنفس العفايس توجور لي ميم سيلول اللي يخدموا. نو على حساب الانتيجين باش نشوفوا واش راح نستعملو كوم سيلول immunitaire et كوم افرازات اي تو. دونك باش تتميز هاد الاستجابه المناعيه النوعيه جاء اسم على مسمى. الحاجه الاولى لا سبيسيفيتي النوعيه. سما لي زونتيجين على بالنا هما دو ناتور بروتييك. انتيجين دو ناتور بروتييك سما كي يدخل لنا انتيجين عنده ترتيب تاع الاحماض الامينيه معين تسمى يعطينا نوع تاع بروتين معين. ويدخل عندنا انتيجين واحد اخر عنده ترتيب تاع احماض امينيه معين وبروتين معين. سيتادير الكور تاعنا ما راحش يعتبرهم نفس الحاجه, راح يعتبرهم دو ريبونس ديفيرونت وراح يفرز زوج عفايس ديفيرونت على حساب الانتيجين. لا ديفرسيتي تسمى قادر يتعرف لك على مليون انتيجين داخل الكور ويدير مليون استجابه كونترهم, مليون استجابه مختلفه, ما عندوش بروبليم. لا troisième chose يتميز بلا ميموار, عنده الذاكره. اذا دخل لانتيجين اون اوتر فوا راح يتفكروا وراح تكون استجابه اسرع, راح تكون اسرع واقوى تاني. لوجيكمون كي دير هاد ثلاثه عفايس تتميز بهم سيتادير راهي تحدد لنا لو سوا اي لو نون سوا. دونك لو quatrième caractéristique c'est la distinction du soi et du non soi. On passe اكوت لصقوا لي زانفورماسيون مع بعضهم وقايتك هاد لي زانفورماسيون قريناهم ديجا في لي شابيتر اللي فاتوا. دونك كي نلصقوهم كامل يعطونا هاد لو كور. دونك سي اون ريفيزيون. لو رول دو ال تي هيلبر. اول حاجه نوري لكم شنو ال تي هيلبر وكيفاه يجي. كما تعرفوا باللي ال تي عندنا نوعين, ال تي 4 وال تي 8. وبين زوج قلت لكم ما يتعرفوش تعرف ديريكت على لونتيجين, لازم يكون مبريزونتي من طرف سي بي ا ملصق مع اون موليكول تاع سي ام اش. في حاله ال تي 8 لازم يكون لونتيجين لاصق مع سي ام اش 1 ومع رود فوق الخليه العارضه. وفي حاله ال تي 4 لازم يكون مع سي ام اش 2. شوفوا كي تعرف ال تي 4 على قلت لكم هاد ال تي 4 كي تتعرف على لونتيجين اللي راهم بريزونتي من طرف لا سي بي ا مع ان سي ام اش 2 راح تفرز انترلوكين 2 راح يساعدها باش تحفز روحها للانقسام وتنقسم الى ال تي اش الهيلبر و ال تي 4 ميموار. هاد ال تي اش هيلبر elle est très importante في لا كوبيراسيون ولا نقولوا التعاون الخلوي. يعني
بها نقول هنا تلعب دور محوري، معناتها تدخل في الاستجابة المناعية الخلطية وفي الاستجابة المناعية الخلوية، باسكو الاستجابة المناعية الخلطية نستعملوا فيها لي ال بي اللي تفرز لنا الأجسام المضادة، والخلوية نستعملوا فيها ال تي 8 اللي تعطينا ال تي سي السمية. جو نسي با اسكو مزالكم متفكرين واش قرينا في الباك، دونك هادوما نعرفوهم ديجا. بون مادام كملنا هذا المخطط حطوه في راسكم تري بيان، اشفاو عليه باش ما باش كاين كل ما نحكي لكم حاجه تفكروه تخيلوه في راسكم. الوغ نرجعوا وين كنا. قلت لكم باللي ال تي اش ولا ال تي هيلبر يدخل في لي دو فوا سوا سيلولير او بيان هومورال، يعني يدخل في الاستجابه المناعيه النوعيه الخلطيه والخلويه، يعني دور محوري حكيت لكم عليها. الوغ هو ناتج عن لا ديفيرونسياسيون تاع ال تي 4 ال تي 4 ولا نقول لها تي اوكسيلير سي دي 4 بلس، باسكو اللي عندهم سي دي 4 بلس هما لي ال تي 4 سي لوجيك. اي عندنا ال تي اش نوعين، ال تي اش 1 et ال تي اش 2. La seule différence entre le TH1 et le TH2 c'est que les cytokines اللي يفرزوهم ماشي نفسهم. عندنا la voie du TH1 نلقاوها في la réponse cellulaire، donc TH1 يدخل في la réponse خلوية ويفرز الانترلوكين 2 ويفرز le INF هذايا le type، et aussi la voie TH2 نلقاوه في la réponse الخلطية humorale ويتميز باللي يفرز انترلوكين 4 انترلوكين 5 و6 و10. فوالا الشيما هذه كيفاه كيما الاخرى اللي وريتها لكم، زعما سي بي تعرض لل تي 4 ابري ال تي 4 تتقسم تعطينا ال تي اش اي ال تي ام. ما تشوفوليش هذه ال تي اش اي ال تي ام، وال تي اش عندنا دو تيب هامليك. هذا مكان تي اش 0 زعما ما حبوش يحددوا لنا شكون، كتبوا زعما غير ال تي اش، من هنا ال تي اش 1 هنا ال تي اش 2. هذا المخطط تانيت زعما كومسي هذه ال تي اش، قلت لكم ال تي اش تلعب دور في الاستجابه المناعيه الخلطيه والاستجابه المناعيه الخلويه، دونك تعاون ال بي باش يفرزوا الاجسام المضاده، يعني باش يفرزوا لي بلاسموسيت اللي هما يخدموا الاجسام المضاده، وتعاون تانيت ال تي 8 باش تولي هذيك ال تي سميه سيتو توكسيك. سيتو la reconnaissance de l'antigène. شوفوا قالك ال بي ils vont reconnaître un épitope seul. un épitope هضرنا عليها في لو كور تاع لي زونتيجين، قلنا بلي سي بلاصه من هاوليك لونتيجين بلاصه منه هكا صغيره هي ليبيتوب. بلا علينا هاي ليك ال بي جاها انتيجين عندها ريسبتور ديريكتومون تعرف على ليبيتوب تاعو و تاسوسياو كيف. par contre ال تي reconnaissent un épitope associé à une molécule CMH sur une membrane cellulaire. كيما راكم تشوفوا في هذا المخطط لازم une CPA تحكم لونتيجين ديجيريه بيان وتعرضوا مع لو CMH كيما فهمتكم على الاول باش ال تي تقدر تتعرف عليه وتخدم خدمتها. كيفاه لا CPA راح ديجيري لونتيجين؟ شتو لو كور تاع CMH لو ديرني تيتر هذاك، هادوك هما لي زيتاب كيفاه ديجيري، دونك راح نقراوهم تري بيان فهموهم بيان. هنايا تو سامبلومون قالك عندنا في الكور تاعنا لي موليكول جايين في لا ممبران لاصقين في لا ممبران يسمحوا للجهاز المناعي تاعنا باش يتعرف على لونتيجين وشنوهم. اول حاجه هو لو بي سي ار اللي جاي في القلبي في السطح تاعها، باسكو قلنا بلي القلبي تتعرف ديريكتومون على لونتيجين، تتعرف عليه من خلال بي سي ار. هذا سيتان زعما بي سي ار.
فهمتوا علاش مهم؟ دونك هذا مفروغ منه. دوك نوريلكم في المخطط خير تفهموا. هاوليك لو بي سي ار ديريكتومون تعرف على لونتيجين والقلبي بدات تقسم نورمال. مي هنايا واش اللي يلزم لنا لي ريسبتور دو ال تي اللي هادو هما بالغوش، ويلزم لنا لو سي ام اش 1 او بيان سي ام اش 2. هدايا اللي يعرض لنا لونتيجين. دونك كي يقولوا لك واش يسحق لو كور تاعنا باش يتعرف على دونك هذه هي لا ريبونس كي يقول لك وشنو هم لي موليكول اللي لاصقين في لا ممبران تاع الخلايا المناعيه ويساهموا بتعريف الانتيجين الى الجهاز المناعي. جيسبر كو فهمتوا. تكتبوا لهم هاد لي 4 وشرحت لكم في المخطط باش تشدوا مليح في راسكم. دونك حنديروا لي زيتاب دو لا ريبونس امونيتير ادابتاتيف. راح نديروا اون جينيرال لي زيتاب تاع الاستجابه المناعيه النوعيه. ابري اون فا ديتاي نديروا تاع الخلطيه وحدها والخلاويه وحدها ونقراو لي ديتاي تاعهم. اول ايتاب لازم تصرا هي la présentation des antigènes par des CP1. هذه قريناها في لو كور سي ام اش. دونك قلت لكم شغل رانا نلعبوا رانا نلصقوا واش قرينا ونخرجوا درس. alors نحط directement la deuxième étape. la deuxième هايليك la sélection clonale des lymphocytes. واش معناتها؟ الانتقاء النوعي. الانتقاء النوعي يعني الانتقاء الخلوي. la stimulation et la prolifération واش معناتها؟ عندنا دي زونتيجين دخلوا للكور تاعنا دارونا اثاره الجهاز المناعي، راح يجو دي ال تي و ال بي بارتيكوليير خاصين بهاد لونتيجين وراح يتقسموا بزاف باش يكون عندنا بزاف دي سيلول. دونك واش شرحت لكم جو لو تروف اوتيل بلا تفلسف هذاك اللي كاين في الديابو ما حبيتش نكثر. الوغ هنا نوري لكم باغ شيما عندنا انتيجين الايبيتوب تاعو ماشي يبان هنايا مي بون عنده ايبيتوب يتكامل مع لو بي سي ار تاع ال بي. مالا خدينا هاد ال بي بدات تتكاثر ولات بزاف اون كونتيتي كبيره ابري ولات ال بي بي وفرزت لنا اجسام المضاده. لكم واحد الاصوات بيزار دونك اكسكوزي موا باسكو عندي واحد البيروكي في الدار ما حبش يسكت كامل يصبح يهضر يصفر يغني دونك ما ديروش عليه تبعوا معايا. alors la troisième et la dernière étape في هذا العنوان les interactions c'est-à-dire العلاقات ما بين les cellules باش يعطونا des réponses immunitaires خلطيه او بيان خلويه. لي سيلول نسحقوهم كامل المهمين في المرحله تاع لا ريبونس immunitaire هما لي سي بي 1 لي تي اش ال تي اش اي لي ال بي اي لي ال تي سي. هادو واش نسحقو باسكو هذه تعرض لنا يعني تسمح لل تي باش تتقسم الى ال تي اش و ال تي سي، و ال بي بيان سور نسحقوه باش يفرز لنا اجسام مضاده في حاله الاستجابه المناعيه الخلطيه.